تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح الأمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم جميعا في قناة عالم الصيدلة والوصفات الطبية. الإخوة الأخوات الأحباب، تحية طيبة للجميع. في هذا الفيديو هيكون كلامنا إن شاء الله على دواء الاسم التجاري ديالو برونكاتيول، والمادة الفعالة هي كاربوسيستين، وهو على شكل شراب سيرو، وفيه جوج الأنواع، برونكاتيول خاص للأطفال وبرونكاتيول خاص للكبار. وهذا السيرو فعال للسعال الرطب، يعني توغرا. والسعال ثلاث انواع، كاين اللي تجيه سعال رطب، وكاين اللي تيجيه سعال ناشف، وكاين اللي تيجيه سعال الحساسيه. واليوم غنتكلموا على السعال الرطب، او ما نسميه بالكحبه العامره. اذا السعال الرطب هو من الاعراض ديال البرد، وتيكون رد فعل طبيعي من الجسم ديالنا، لانه تيكون عندنا تهيج في القصبه الهوائيه وفي الصدر ديالنا. ويمكن نقولوا بتوضيح أكثر أن الجسم ديالنا تيبغي يخرج واحد الجسم غريب عليه، اللي هي النخامة أو التنخيمة أعزكم الله، وهي اللي تنسميوها هنا بالجسم الغريب. وتيكون هاد السعال أكثر في الليل وعند الاستيقاظ من النوم. إذن هاد الدواء تساعد على إخراج النخامة من الرئتين. وإلا شربتي هاد السيرو مدة 3 أيام وشتي السعال باقي هو، وفي نفس الوقت تتلوح النخامة اللون ديالها أصفر أو أخضر، راه ضروري وأكيد ما تزيد أنتيبيوتيك مع السيرو. أنتيبيوتيك يكون أموكسيل أو أزيكس أو لا أوغمونتان. وهذا الكلام موجه للأطفال والكبار. الأطفال من 2 حتى ل 14 سنة، والكبار من 15 سنة فما فوق. أما طريقة الاستعمال، الأطفال من 2 حتى ل5 سنوات، معلقة صغيرة صباحا بعد الفطور، ومعلقة مساء بعد العشاء. ومن 5 سنوات حتى ل 14 سنة 3 ديال المعالق صغار في اليوم، معلقة من بعد الفطور، ومعلقة من بعد الغداء، ومعلقة من بعد العشاء. ومن 15 سنة فما فوق 3 ديال المعالق كبار في اليوم، معلقة من بعد الفطور، معلقة من بعد الغداء، ومعلقة من بعد العشاء. ومدة العلاج بالنسبة للأطفال من 8 أيام حتى ل 10 أيام، والكبار من 5 أيام حتى ل 6 أيام. بالنسبة للناس اللي عندهم المرض السكري، راه كاين سيروات عندهم نفس المادة اللي هي كاربوسيستين، ومكتوب على العلبة بدون سكر. وهنتكلموا إن شاء الله على هذا النوع ديال السيروات في حلقات مقبلة. أما بالنسبة للحمل والرضاعة، بالنسبة للمرأة الحامل ممكن تاخده ولا بد من استشارة الطبيب. أما الرضاعة الطبيعية فمن الممكن إرضاع الطفل في حالة العلاج بهذا الدواء. والناس اللي ممنوع عليهم هذا الدواء، اللي عنده الحساسية لمادة الكربوسيستين، أو اللي عنده القرحة الهضمية. نجيو للثمن ديال هذا الدواء. الثمن ديال السيرو الخاص للأطفال 18 درهم و60 سنتيم، يعني 372 ريال. والثمن ديال السيرو الخاص للكبار 31 درهم و20 سنتيم، يعني 624 ريال. الإخوة الأخوات الأحباب، أي ملاحظة أي سؤال، قناة نبيل معكم وعلى رهن إشارتكم. ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.